السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نشكركم اخوتي على الدعم واللي لايك، وترحبوا بالناس اللي تحقوا بالقناه جداد. بالنسبه للكانتي ديال العشيه خوتي، اليوم راه دخل المطوكل وطلقنا لهم كانتي مدخل المطوكل ولعبنا اللوجيك. واللوجيك اخوتي راه ما جاش، راه قسما لعبنا اللوجيك اخوتي راه ما تيجي، وراه غادي نلعبوا معاهم اللعب اللي بغاو هما ديال القوالب. راه ما بقاش اللوجيك خدام اخوتي، راه غادي نبقاو نلعبوا اللعب القوالب. هو الأونز اخوتي فافوري وما جاش اخوتي، والجروم فافوري ما جاش. ديسكاليفا 11، ديسكاليفا 5، ديسكاليفا 3 2 1. وكيف شفنا راه 3 كان في الراس، تا الربيعة ديسكاليفا تبعوش 5 تا هو راه كان دوزيام وديسكاليفا بجوج العواده. والبرونوستيك اللي حطينا راه حطيت لكم فيه 8، جا 8، جا 6، جا الكات، وجا النف، وجا 13 توكال. والكات اخوتي راه توكال ب 142، هو التوكال ديال الكورسه. كيف شفنا مجموعين حطينا كات، وقلتها لكم قلت لكم اخوتي هاد الكات راه غادي يجي في الكانتي. وجات 4 8 اللي جات 4 8 6 13 9. وحنا راه مشينا بالسيري ديال 9، جابوا لنا 3 12، حطينا 3 12 جابوا لنا 6 9. هذا هو السيري باش مشينا، جابوا لنا 9 6 13 4 والويت 5. والديزوردر راه خلص، والاوردر راه نيو اخوتي. وكيف قلت لكم راه غادي نلعبوا معاهم اللعب ديال القوالب، لحقاش اقسم ما لعبنا لوجيك راه تنتقاس. اقسم ما لعبت لوجيك معاهم اخوتي راه تنتقاس. غادي نبقاو نلعبو معاهم اللعب اللي تنلعبو ديما وصافي. اللوجيك اخوتي اللي بغى يلعب اللوجيك يلعب اللوجيك. انا غادي نلعب معاهم اللعب ديال القوالب، كيف كنت كنلعب شحال هادي راه غادي نلعب معاهم غير القوالب. بالنسبه للكانتي ديال دوما ان شاء الله، هذا الكانتي ديال 21 1 2021 كورس اتلي كوردا ديال الكورس اخوتي راه اغوش كرون بيست 14 بارطون 2700 متر 44000 اورو. مالي الديبار مع 51 دقيقه. الديبار ديال الكورسه اخوتي راه مع 51 دقيقه ديال هاد الكورسه. وبالنسبه للبرونوستيك والعوادة تيبانو لي اخوتي مزيانين، هما هادو اللي حطينا: 2 6 4 9 14 11 12 3. والعوادة اللي عندنا اخوتي راه عندنا لي مال ديال 5 ولي هونغر ديال 5، هما اللي كاينين ان شاء الله غدا في الكورسه. كاينين دي شوفو دو 5، كاينين لي شوفو اخوتي دو 5 هما اللي كاينين غدا. وكيف قلت لكم اخوتي راه غادي نلعبوا معاهم غدا قوالب. بالنسبه لو ان غارسيا راه تيدير دقيقه 15 7 في المسافه، ما مديفيريش. وغدا راه ما مديفيريش، يدير 7 بلاص. اللي بغى يلعبوا يديروا 5. بالنسبه لو 2 وليكوين يدير 3 بلاص دقيقه 12 3، وتيبقى لو 2 مزيان حطيناه. لو 6 راه ديسكاليفا الكورسه الاخرى، كنديفيري لي كطواليني غدا، راه مديفيري لي بوستيريور، راه غدا غادي يجي ان شاء الله في كانتي لو 2. مي جون ميشيل بازير اخوتي اللي بغى يلعبوا غادي يلعبوا، وانا غادي نلوحو 5 هو حطيتو لكم هنا. ما غاديش نلعبوا كاع، ما غاديش نلعبوا بصفه نهائيه. هاد التروا انا ما غاديش نلعبوا، اللي بغى يلعبوا يديروا 5. بالنسبه لو نيميرو 4 روبين اخوتي راه غادي نبغازي به. هادو 4 اخوتي راه غادي نبازي به باز دقيقه 14. مديفيري لي 4 غدا راه مديفيري ما مديفيريش، كيديرها مديفيري. وغدا راه غادي يجي هاد العود هذا ما عمرو دار الكانتي. بالنسبه للدو راه داير كانتيه وحده وما جايش. العواده كاملهم تقريبا ما دايرينش الكانتي، يلاه الدو هو اللي يدير الكانتي. اولو 14 و 13 اولو 11 زير جوج كانتيات وجاي في وحده. وعندنا كيف قلت لكم روبين غادي نبازي بها اخوتي، غادي يبقى باز دير دوزيام بلاص دقيقه 14 في هاد المسافه هادي.
نديفيري لي 4. و لو 5 لو بورجوا دوزيام بلاص دقيقة 13/8 مديفيري لي 4. غدا مديفيري لي 4 اخوتي لو 5. ما غاديش نلعب لو 5 5 بلاص. دابويس لو 6 3 دقيقة 13/9 مديفيري 4. مال ديال 5 خوتي. هاد 6 هذا راه مزيان هو حطيناه. لو نيميرو 7 لورون دقيقة 14 جوج جي يدير في المسافة جاي 5 بلاص. مال ديال 5 ما مديفيريش. كان جاي في كورسة 5 ما مديفيريش. ما عمرو دار الكانتي تيبقى له 6 خوتي راه مزيان واخا ما حطيناش لي بغيت تشوفو. بالنسبة لو نيميرو 8 إريك رافان مال ديال 5 دير 5 بلاص دقيقة 14 0 مديفيري لي 4. وغدا راه مديفيري لي 4 اخوتي دير 6 بلاص. و تيبقى له 8 اخوتي اللي بغا يلعبو. انا غادي نلعبو 5. بالنسبة لو 9 غادي نقدر نبازي بها اخوتي. هاد لو 9 بيغون دقيقة 14 جوج في المسافة تيدير مديفيري لي 4. غدا مديفيري لي 4. هونغر ديال 5 دير بروميان ما عمرو دار الكانتي. هذا هو العود الوحيد اللي تيبان ليا ضرب ليهم بروميان في هاد المسافة. بالنسبة لو نيميرو 10 باريا يبقى 5 اخوتي. لو 10 ديسكاليفا في الكورسة الاخرى. كان مديفيري لي زانتيريور غدا مديفيري لي 4. ونخلي اخوتي 5 واخا مديفيري لي 4. بالنسبة لو 11 فرونك اوفري مال 5 مديفيري لي بوستيريور جا دقيقة 14/3. والكورسة الاخرى راه كان ديسكاليفا فيها. ودير 8 بلاص في الكورسة الاخرى ماشي في هاد المسافة. لو 11 اخوتي وما مديفيريش غدا. وهاد ال 11 راه حطيناه لتكون منو شي مفاجأة. بالنسبة لو نيميرو 12 جولورميني مال ديال 5 مديفيري لي 4 ديسكاليفا خوتي في واحد الكورسة الاخرى في هاد المسافة. وكان مديفيري لي 4 وجا دقيقة 13/9 كان مديفيري في 3 بلاص في هاد المسافة. و تيبقى لو 12 اخوتي راه مزيان حطيناه. لو 13 مسيو ابريبارد مال ديال 5 دير 6 بلاص دقيقة 14/9 مديفيري لي زانتيريور. غدا راه مديفيري لي زانتيريور جاي 6 بلاص. و 13 اخوتي اللي بغا يلعبو يديرو 5 بلاص. و بالنسبة لك هادوك على لو 14 مال 5 دقيقة 14/1 مديفيري لي 4 دير 4 بلاص. وغدا خوتي راه مديفيري لي 4. و تيبقى لو 14 اخوتي راه مزيان ها هو حطيناه. بالنسبة لي باز اللي عندي هما هادو اخوتي. هادو هما لي باز اللي عندنا ديال الكانتي ديال دومين ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف على الكانتي ديال اليوم اخوتي ما صيفطتو ليكمش. عندنا 2 و 12 راه ما يخسروش كيف شفنا اخوتي. راه 2 و 12 ما يخسروش راه حطيناهم بازينا بهم في الكانتي ديال النهار. و الكانتي ديال العشية كيف شفتو اخوتي راه ديسكاليفاو 2 العواده 5 و ديسكاليفا 3 و ديسكاليفا 11 كاع الفرافر ديسكاليفاو. جاو غير التواكل. والربعة عطيتو ليكم توكال الكورسة راه عطيتو ليكم اخوتي حاطو ليكم بلي بغيت تشوفو. وهذا هو برونوستيك ديال غدا ان شاء الله. ولي باز اللي عندي راه هما هادو لي باز ديال لو 21 2021. والله يجيبها سمينة اخوتي. هادو هما لي باز اللي بغا يبازي بالربعة ب9 اكس توتال ولا 2 اكس توتال. هادو هما لي باز. بالنسبة للترسية 4/9 4 2 اكس توتال. اللي بغا يبازي بهاد لي باز هادو في الترسي بازي بهم. والكانتي راه حطيت لكم اخوتي هاد لي باز. الله يسهل عليكم جميعا والله يجيبها سمينة. وتنشكركم اخوتي على الدعم وعلى لي لايك. والله يحفظكم والله يسهل عليكم جميعا اخوتي. هادشي اللي كنتمناو توفيق للجميع. هذا هو المبتغى. توفيق ان شاء الله اخوتي لكم جميعا ولينا وللمسلمين. وهذا هو برونوستيك ديال غدا اخوتي. ولي باز هما حطيناهم برونوستيك ديال لو 21 2000.